السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم. أتمنى من الله أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. قبل أن أبدأ من فضلك اضغط اشتراك في القناة من العلامة الحمراء أسفل الفيديو حتى يصلكم كل جديد. التقلبات مستمرة. الأرصاد: سقوط أمطار وانخفاض للحرارة في هذه المحافظات خلال ساعات. قالت الهيئة العامة للأرصاد الجوية منذ قليل بأنها تتوقع بأن يسود طقس مائل للبرودة على الوجه البحري والسواحل الشمالية وكذلك على القاهرة وشمال الصعيد، وسيكون معتدل على جنوب الصعيد خلال ساعات الصباح الباكر، لكنه سيكون شديد البرودة في أواخر ساعات الليل. وأوضحت الهيئة في تصريحاتها بأنها تتوقع بأن تسقط أمطار خفيفة كذلك على السواحل الشمالية الشرقية في هذا الوقت الذي تظهر فيه سحب منخفضة على معظم الأنحاء، مما يعزز فرص سقوط الأمطار. وأشارت هيئة الأرصاد إلى وجود احتمالية كبيرة لحدوث نشاط ملحوظ للرياح تكون مثيرة للرمال والأتربة على جنوب سيناء، وكذلك حدوث اضطراب في حركة الملاحة البحرية في البحر الأحمر وكذلك في البحر المتوسط. وحذرت الهيئة المواطنين من خطورة القيادة في ساعات الصباح الباكر في ظل وجود توقعات بظهور الشبورة المائية. أما عن درجات الحرارة المتوقعة غدا الاثنين 22/4/2019 على معظم محافظات ومدن جمهورية مصر العربية فهي كالتالي: القاهرة 22/14، شبين الكوم 22/12، طنطا 21/14، دمنهور 20/14، الإسكندرية 21/16، بلطيم 21/15، المنصورة 21/13، مطروح 19/15، السلوم 20/15، سيوة 24/11، بورسعيد 21/14، دمياط 20/13، الزقازيق 22/13، الإسماعيلية 24/13، السويس 21/12، العريش 21/13، رفح 20/14، راس سدر 25/14، نخل 20/7، نويبع 22/13، طابة 19/15، كاترين 12/8، الطور 24/17، شرم الشيخ 24/17، الغردقة 25/15، مرسى علم 25/18، الفيوم 22/13، بني سويف 22/14، المنيا 22/14، أسيوط 23/14، سوهاج 24/13، قنا 25/16، الأقصر 28/16، أسوان 29/18، أبو سمبل 27/18، الوادي الجديد 23/18، حلايب وشلاتين 26/19، أبو رماد 24/18. في نهاية الفيديو لو عجبكم أو أفادكم أو أقدم لكم معلومة جديدة ما تبخلوش علينا بلايك. لو كانت دي أول مرة بتشوفونا أو بتسمعونا يا ريت تشتركوا في القناة عشان ما يفوتكوش أي فيديو من فيديوهاتنا الجديدة. في النهاية بشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.